اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل السلام عليكم. وين باقي السلام؟ يا ودي جاو. واحد بواحد صلي الجوال فقط. صلي الجوال وروح.
भाई यहाँ नहीं जा रहे थे
પર પટા નહીં કોર મેં પ્રોથી lagi वीडियो कॉल द्यायचा ना साथीला द्यायचा तू व्हिडिओ कॉल
كده كيف تبين. Mana ni video? Mamnu video. Mamnu. يجي قلبه قبل أن ترتجف له الظواهر. عظمة للسنة في حفظ الإنسان يحفظ الحديث ويقرأ فضل عن الإنسان. نحن لا سنقرأ الشرع، لكن أنت عندما تقرأ الجمل العظيمة لسيد الخلق سيد ولد آدم صلوات الله وسلامه عليه.
हर चमक रहा है। इधर रास्ता है नीचे जाने का।